قال لك سيدي خويا عادل، معاك طويل محمد، اطار وطني ومدرب كره قدم داخل القاعه. كل مقابله تدخل ب comité جديد، تقريبا تندير 1500 حتى 2000 درهم، و المشكل هو ما مخلصينش. واخ، سلام خويا عادل، هذا فين نرجعوا ليه ديال ال mini-foot وهذا الشيء ديال خويا عادل. مالك مع الجمهور ديال الرجاء؟ راه غير كتخربق. انا ما الجمهور ما عرفتش، قول لي بعدا فاش كنخربق، هذا سؤال. وانا راه ما عنديش مشكل مع جمهور الرجاء parce que l'entourage ديالي كله رجاويين، انا دايرين بها الرجاويين، حيدا يونس وحماده، الشيء الاخر كله رجاويين. انا عايشه مع الرجاويين صباح عشية وليل. خير فيما اختاره الله. حيدا يونس لا، يونس وحماده، ماشي الاخر كله رجاويين. ها هو واحد الرجاوي هو معايا صباح وعشية وليل. d'accord. قال لك السلام خويا عادل، سلم ليا على العربي حبابي وقول لي فوقاش غتدخل التدريب، قول ليه. تدريب، دابا انا عندي diplôme B و تدريب راه انا في المغرب راه حنا داوين عليه دابا. كاين باك صاحبي كي قال هذاك، هادشي اللي كاين في المغرب. ماشي كلشي عاوتاني. نكونوا واقعيين دابا. بحال على انت ما عندكش باك صاحبي، شوف شي باك صاحبي. ملي كتجي كتسمع شي مدرب، surtout حنا دابا اللي عندنا ال B، تبغي تبدا ب adjoint. ملي كتجي تشوف شي فرقه وكتشوف l'adjoint كتلقى صاحب مدرب ولا ولد عم الرئيس ولا. هادشي هو اللي كاين هنا في المغرب، هادشي اللي كاين اخو عادل. وراه تادلا عندكم، تانا تادلا خريب كاع عندكم. اما دابا يا ما كاينش، يلا داروا adjoint وداك الشيء. داروا adjoint، ما كانش adjoint، كان سميتو اللي كان القداني، ياك؟ هو اللي كان معاه الاخر هذاك l'ancien joueur. يا دابا ما كانوا مع دابا رشيد لوستيك اللي سمعت واقيلا هو اللي هو اللي جا دابا مع رشيد الطوسي. d'accord.